سعر الباقة سلمك الله سابقا 472، وحاليا بمناسبة العودة للمدارس دخول الإماراتية حاطين عليها عرض ب 296 ريال لحد باب البيت. هالعطرين كل واحد 100. ارفع الشاشة وما جاك عند اخوك بندر، مجملة على مسؤوليتي انا. ولاحظ ان فيه ضمان اسمه ضمان السعادة عند دخول الإماراتية، يتميزون فيه عن غيرهم لمدة سنتين. بحط لكم سنابهم والانستغرام وايضا الفروع. طبعا هالباقة موجودة في جميع الفروع وفي المتجر الالكتروني اللي رابطه عندك على الشاشة. هلا والله، هلا بالورد، شلونك؟ والله طيبة. والله لازم نقط معنا في السلامة. جاهزة للمدرسة يا ورد؟ جاهزة مرة، مجهزة أغراضي كلبوها قلبوها قلبوها قلبوها. أنا مزعلك فخر. أمزح. وش؟ أمزح. تمزح؟ طيب خلاص سامحتك. بابا وي وي يا كلوة، تعال هنا هنا هنا، تعال جنبي، تعال تعال. لا تعال هنا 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 ورا ورد عشان اصورك. ورا ورد. في ورد، جهزتي اغراضك كلها؟ اي كلبوها. تذكريني ورد يوم انت صغيرة تقولين قلبوها. انت لا انت مخليني اصورك ولا انت برايح عني. كله لا بديك. ما في جديد مدرسة بس. لا. ليش؟ مدرسة. تعرف للمدرسة؟ قلبوها. كلبوها تعرف لها؟ والله انك تبدعين ان شاء الله السنة هذه في المدرسة، تطلعين ممتازة من الاوائل. طيب ابغاك تغنين لي الشيله حقت هذيك اللي تقولين إيه بكره المدرسة، خلاص بكره المدرسة. إيه بكره يلا خلاص المدرسة. يا خير ماني حفظتهم غير اقولها قديم يوم اني انا اول صغيرة. انت صغيرة. السلام عليكم. السلام، هلا والله، هلا بالشيخ بحر، كيف حالك؟ طيب. وراك ترزي كذا؟ احنا صرنا رجال كبرنا. ايه صح، نسيت ان عندك مدرسة بكرة. جاهز ان شاء الله للمدرسة؟ ايه. وش عندك من اللي انت حافظ ولا شيء ولا رتبت شيء ولا شو كنت تذاكر كل يوم؟ انا اروح كل يوم واجيب علم للبل. أعوذ بالله من الشيطان. يلا يا بحر سمع. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. هذا استغفر الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله على صوتك. مالكم دين إن كان أعبد الصراط. لا إياك نعبد وإياك نستعين. كان أعبد استعين. أيوه. أنعمت عليهم ولا الظالمين آمين. أقول الله أن يعين الأستاذ اللي بيدرسك أنا أبوك. إي والله. ما يدرس. أنت حافظها ترى، هذه ما لها دخل. بدون شيء.